L'équipe page ديالي، مساء الخير عليكم، bonsoir tout le monde، j'espère que vous allez bien، j'espère que كاع راكم ملاح. Ça m'a fait vraiment plaisir كي عجبتكم la dernière vidéo et surtout استفدتوا منها. لحقوني بزاف les messages، merci beaucoup على كاع les messages تاعكم، والحمد لله اللي فاتتكم. Aujourd'hui, on a une nouvelle vidéo, mais c'est une vidéo un peu spéciale parce que ça va être النهار قبل الاخر ديالي في la ville de صالة راسي. La résidence راني نسكن هاي ليك juste هنا مورايا. En tout cas من بعد نوريها لكم، نديرو فيها tour خفيف. غدوه ان شاء الله راني حنديميناجي، راني رايح ل une autre ville، ومن بعد نقول لكم وشنو هي la ville هذه. À part ça، اليوم نديرو tournée خفيفة في صاله راسي، نحكي لكم عليها، نحكي لكم وين جايه، نحكي لكم واش فيها les opportunités تاع القرايه، تاع الخدمه، et cetera. بلا ما نطول عليكم، يلا نبدا la vidéo. Il faut savoir aussi l'équipe que سورال تراسي ماشي مونريال، donc سورال تراسي ما راحش تلقاوها باللي c'est une grande ville وفيها بزاف population وكدايا. سورال تراسي c'est une petite ville فيها واحد، يا ربي يا ربي، شغل maximum واحد 40,000 نسمه، واحد 40,000 personnes هنايا population ديالهم، وعايشين غير بيناتهم هنا. Beaucoup plus ما تلقاوش des étrangers، ما تلقاوش عباد جايين من برا، surtout même من برا تاع الكيباك ما تلقاوش. Mais وشنو كاين des étudiants، parce que كاين un cégep، كاين un secondaire، كاين un centre de formation professionnelle. D'ailleurs le centre de formation professionnelle هاوليك يبدا من هنايا، هذا كامل يبدا هكذايا ومن بعد يحبس هنا، وكاين من ال côté اللي من لهيه تانيك، دوك نزيدو نروحو نشوفو. Mais لا راك حاب تقرا برك وشغل ما دير في راسك حتى حاجة واحدة اخرى، ارواح la ville de صالة راسي. دوك منا نروحو نوري لكم le centre اللي قريت فيه هنايا، وين درت la formation ديالي، وثاني راني كملت. ما قلت لكمش باللي كملت l'équipe، لازم تباركوا لي في commentaire، باركوا لنا. Normalement راكم شفتوا les stories في انستغرام. اللي ما راهمش abonnés في انستغرام، هاوليك انستغرام تاع كريمو فلوق، ادخلوا شوفوا شوية العفايس، من داك رانا نديرو des lives تاعي. Donc الحمد لله، hier c'était la graduation، كملنا la formation، كملنا le programme au complet، ب la théorie، ب les stages وكامل. دوك يبقى لنا un examen final نجوزوه في le mois de décembre prochain ان شاء الله. هذاك صعيب شوية mais وشنو، ان شاء الله فيها خير، نبريباريو له bien ونريكليوه كيما لازم الحال. Au moment وين كنت نهضر عيطوا لي سكرتاريا، قالوا لي راهم واجدين les documents ديالك، parce que باش تكون على بالكم باللي مور ما تكمل la formation لازم لكم demander un permis travail، وباش demander un permis travail لازم لك certains documents اللي دومونديهم من l'école ديالك. هذا ثاني sujet مليح لو كنديروا عليه كش نهار قصره. هذا هو ال centre اللي قريت فيه l'équipe. هنا عندك stationnement كبير، يعطونا vignette اللي كنا نقدروا نستاسيونيو بها الطوموبيلات. جربنا ريكيبيرينا les documents، هاهم ليك، c'est bon، عطاوهم لي كامل: relevé de notes، attestation de réussite، diplôme provisoire، attestation باللي جوزت كاع le programme، شحال فيه من heures كدايا منا. هادوما كامل les documents راح تسحقوهم. À part ça كاين تاني كان secondaire، تما العباد اللي لا جاو لهنا يقراو كدا عندهم دراري صغار et tout، donc يقدروا يجيبوا معاهم ولادهم ما يخافوش. كاين un primaire aussi تما انتيك. ايه هي l'équipe، راني حندوز من واحد البلاصة هنايا. اليامات الاولين تاع l'école كنا نروحوا لتيم هورتون نشرو عفايس كدا فطور، ولا نروحوا للمترو نشرو عفايس كدا ناكلوهم ونجيو نريحوا هنايا في هاد les tables. C'est la dernière fois راح ندوز من هاد الطريق l'équipe. عاوك فيديو هادي شغل لاحظت راه غير nostalgie. بك شحال فيلميت من فيديو في هاد la ville l'équipe، الفيديو واقيلا كاع جوزتهم في هاد la ville presque كامل. كاين تاني كاين bibliothèque، la bibliothèque هاي ليك فيها بزاف عفايس لداخل شابين تاني، كبيرة، فيها les PC تقدر تروح تمبريمي عفايس، وكاين تاني la piscine. والله غير piscine semi-olympique، ماشي semi-olympique، ماشي عارف الا يقولوا لها semi-olympique ولا لا لا، mais طويلة فيها les couloirs كدايا سيليما. هاي ليك la piscine تاعك. البلاصة هادي دائما يتلاقاو فيها هاد الوقت صحاب الركبي، هيا ويعلموهم يلعبوا الدراري الصغار. L'équipe الزينين، عباك راني ميت بالعيا من الصباح وانا ندخل في الدوزان، باك ما قدرتش نفهم كيفاش ستوديو دار صغيرة كان فيها autant de دوزان، vraiment ماني فاهم والو. ليك طوموبيل كش ولا تشريك كابريولي ليك الروادي كدايا. درت لها من اللور. هنا كان عندي واسمو pneu، درت ال vélo بال support ديالو والروادي هبطوا. ان شاء الله برك يا ودي، راهي معمره لداخل، راهي شوف مدنيه، الدنيا مدنيه. دوك كي نلحقوا للدار نسطاليهم، نحطهم كامل، نفرشهم في الصالون ولا في كاش بلاصه، تشوفوا شحال كاين دوزان. الحمد لله فريناها. دوك راح نديماريو en attendant ندخلو نوريكم الدار. هنايا كان عايش كريمو pendant un an et demi. عندك غير تدخل، انا هنا كنت حايط صبابط كدايا. عندك خزانه، غير تدخل الخزانة كي تفتحها لك شحال واسعة لداخل شريكي. منا garde-robe، منا تحط الحوايج، تريكوات كدايا، العفايس. ومن بعد juste en face الدخلة كاين salle de bain، toilette. هاي ليك العالمية اللي كيف ولا لا لا. عندك هنا الدوش، عندك هنا les toilettes، هنا الفوق تحط دوزانك كدا. ومن بعد هنا لداخل كنت داير شغل ساشيات كدا، هذه تاع سخان، غير تغلقها كي تدخل ال banc. banc كنت دايرو هكذايا، وكنت داير table de nuit من جهة الطاقة من لهيه. هاي ليك عندك الطاقه، ومنا عندك le bureau، الكرسي هذا نحطه هنايا. ومن بعد عندك salle كوزينه، عندك cuisinière، عندك هنايا beaucoup de rangements، micro-ondes، وهنايا ال frigidaire، beaucoup de rangements. يا درا l'équipe عالمية ولا لا لا؟ صغيرة متحوفه، فيها كلش، بزاف قوه. la vue تانيك عندك هنايا، تسمى c'est hyper tranquille. هادو هما الورد عطاهم من البارح في la graduation. ما باقينا غير ندو هاد الورد، نحط لهم المفاتح ونديماري. لحظة الوداع اللي بنيناه دقيقة راح. هامليك مفاتح l'équipe. دوكا نفيريفيو la boîte aux lettres اذا كش ما لحقنا pour la dernière fois. يعني تبقاو على خير. الباب باذن الله ما نسيت والو l'équipe، ان شاء الله يا ربي نكون نسيت والو. نغلق الباب ما حش نقدر نعاود ندخل، على بالكم. dernière fois، dernière fois، dernière fois. هيا ندير نسيت، عندك نسيت والو. ان شاء الله يا ربي اليوم ما يديرولناش amende، هذا ما كان. هيا نتكلوا على الله، نجوزو عند Tim Hortons ولا ماكدو ناكلو حاجة ونتكلوا على ربي. راني مديماري l'équipe، malgré راني لاصق في ال volant mais راني خارج. يا درا صورة من خلفي، enfin la résidence من خلفي، مازال ما خرجتش من صورة. هيا رانا مديماريين، رانا تاكلين على الله. الطريق هادي راح نمشي اقل في l'autoroute parce que راني رافد اكثر من 3.5 طن اللي علموها لنا في l'école هادي. هاي لك شريك الخرجه تاع حومتي. هيا ان شاء الله نلحق بخير l'équipe، نتلاقاو من بعد، غير نلحق انا نتلاقاو. يا الله راني لحقت l'équipe. هاد الطريق مالف نديرها في واحد ساعة و40 دقيقة، ساعة و35 دقيقة، دوكا راني نديرها في واحد القريب 3 سوايع. mais عندي الحق الحمد لله. mais كاينة حاجة البنات، كيفاش تسوقوا position هكذا شغل ال siège، كيفاش كديروا ال siège تافونسيوه؟ عرفت باللي مانيش نحس بظهري، مانيش نحس برجلي، مانيش قادر. mais عندي الحق دوك واش راح يطلع لي الدوزان هادو كاع يا l'équipe.